واخا الخبز تاع برا ماشي بحال تاع الداخل. وايوا ما داك اللي صايبنا ديك النهار ما صدقش. راب ما راب راه داك الحديد ديالو رشا وطاح. لما ندير اللاطه ما كاينش ديريها. دابا خصني نصاوب واحد من الفوق. الا خاصنا واحد اخر. وهي راه ما بقى حران لا والو. من كذا هذا نيت هو راه كاع رشا كاع صدق. ما خاصها تعاود ليه اللاطه. نعدو حنا بارك لقينا هذا نعدو به بعدا تنصور الاخر. اويح الله هاي دبر راسها في البارك معديين بيه. ملي تكون الشتا والبرد كي غديري راه خاصنا ينفعك لداخل والله. خاصنا نصايبوه واخا رشا من الفوق. طاحت لي دابا ديك خاصو يتعاود لي هذيك الطوله الفوقانيه. دابا نصايبوه حتى خاصني نصايب لي برا. غدا نقول تامي جيب لي التراب وجيب لي نتعاونوا عليه. نتعاونوا عليه ونصايبوه. تبارك عليه راه شوية راه قاطع. راكي باقي ناقصه عليه البوطه داكشي علاش ما عرفت لي. انا ديت على ديال برا، انا اللي عودت عليا كمان. وراه هانتي راه طيب هانتي هاكا خلي بيض من جنابي. دابا حنا باركين بيه. وراه شتي هادي ولا خاسر اش غديري؟ اش غديري اللهم راه رشا من الداخل هكا تصوفطو ولا تبان. الله هنا خاص يتعاود. غنديرو نعاودوه. اش غنديرو؟ انت غادي تحلقات رولناها هنا. حيوي الدراري تا هما يجيبو الزريعه ويلوحو. انس خاصو العصا تاعو. عندنا مرونينها. غفرنا الخبيزه غادي دير رول. شوف الزريعه، شوف هياكلوا ويرولوا. عاد يعطيهم دوي معاهم. ولا ملي يجيبوا الزريعه كلهم يجمعوها. انت الزريعه هما مالهم خاسرين؟ انا ما خاسرين والو. هما الزريعه مشتة. السلام عليكم ابنياتي وليداتي، وكي دايرين؟ ياك اموركم هانيه، ياك بخير وعلى خير. وانتم الطريقة بس ديال الدراري تويبيين دايرين مساكن دايرين حابسهم هنايا. ها تشوفوا راه باغي كون صبرك عطيني يحركها. سير رجع حيد حيد. وانا غادي ندخل البيت زعما نشطبو. نحيدها بابني هذا ولا ما يمكن تحيد لي انا. هما كديروا لي تتحيدوا والله ما عرفت لي. انتم انا حي ما عارفه انا هذاك الشيء والله ما عارفه. برك برك انا خنشطب. ايوا يلا برك. لا بركتم. شوف حاليني مرا إذا غير فرتها في الخبز عارفين والو. ها هو ما محرك كاع. انت الزريعه طايحة تا فوق تعودي ادوي معاهم. الزريعه طايحة تا فوق. هذا انا بعدا كما سادين عليهم ولا ما يبركوا راه يخرجوا. حتى حاجة ما يخلاو ولا يتخشاو تحت الفران، يتخشاو تحت البوطاجي. واخا يلقاوها يجروها. اللهم قلت لي دير ليهم هادو هناني بعدا شوية. احسن اللهم تسدي عليهم ولا تعودي انت انا سي الحشقه. ديك المرة بوديزه ديال الصابون خواها عليه. ايوا مزيان. اللي لقاها يجرها. علاش اختي انا ما ندير؟ علاش ما نسد؟ قال لك ما تسيد. هما يسد عليهم ويبكوا تاعهم ويسكتوا. مال واش غيطرى ليه؟ وحيد ياد ياد تشدوا الدنيا راه كاع ما كتشدوا. هاوش هاوش. سير تبرك سير تبرك تنشطبوا. محقر نديرو لكم بيض. الكبار يروقنوا والصغار يروقوا. يا ورا داك هما الدراري الصغار. الدراري الصغار مصعاب صرباز خوف. شفتي شو ديك حصيره تيتنات من تم. دبر راسك انت. حصيره راه تغسل معاك. سير تبرك. اياك. جاي مسابق معاك. سير تبرك. فرتي تاع خبز كوخلك منك الصغار الدراري الاخرين تاهم يرونو. ها يا خويا داك الباب نديرو راه بغا يخرج. هانت هات الزريعه هانت ما كيخزنوا عليك. ها ياكلك شي تحت الحصيرة. العاني لا لا وداك نبقى نضرب معاك غير التواقي ما غنشطبش. يلا والله نبرك. حيدي غنسد عليه، سد على بابي هناني. يلا يلا هاتي مع الصباح جمعي مع الغدا تجمعي. وراه خدامي تجمعي راه عند الدراري راه والو كيرونو كيرونو. سيرو حنا دايرين شطاب ونشطو. وييه اش غدير كلشي زين. تشطبي واخا تجفي واخا ما يبان حتى حاجة مع الدراري. الا بنياتي وليداتي راه الشقة تاع الدار راه عمرنا ما شاركناه معاكم. شاركوا معكم مع الطياب ولا خرجنا ولا السهرة كاين البرد ما خرجنا كاع. فاطمة عمري واحد الخبز سخون سير عمرينا كاس ساعتي. اللي كاين بنياتي وليداتي راه حنا كنشاركوه معاكم. حتى الاخر بغا يخرج بغا يجي عندك. بوه ايوا واش غنديرو راه داكشي اللي قسم الله راه هو هذا. بوه اش كاين؟ انا اللي كنشاركوه معاكم. ها هو ها لا سيرفي عمري يتيمة حدا مساكين. ها هو جيب اياد. حتى ما جيت تا البرد الشتا عاد بديتو تحسنوا اليوم. وشوف خلي ما تا يسخن الحال. قلت لي ما تحسنش اليوم ولكن هو دار اللي في راسه. اييه راه البرد عليهم خلي بلاتي تا يسخن الحال. وراه كانت لهم القشرة في روسهم راه داكشي علاش درنا لهم التحسين اليوم. تكون فيهم القشرة. ها هو غادي ها وراه شاف موسى سمح هاد غادي يجري. ها انت داكشي اللي بغاو تشديهم وتجلسي الارض. ايوا شديهم وبركي اش غديري؟ ايوا الحمد لله طيبي ما تصدقيش. دابا يكبروا الصباح. هادشي اللي بغاوه. يلا تا بعد باغي تهزي واش تهزي تا وتهزي هذيك كيتحاموا. لا لا شافك هزيتيه. واخويتي خويتي على الدراري الصغيورين اخص التوام سبحان الله العظيم. هزيت الاخر يبدا يبكي ولا انا بغيت نهز هذاك ما بغاش يجي عندي. ومني هزيت هذا قال مني نقول هذاك تعالى ما بغاش هذا قال لي والله الا بصح جي زيت وخرجته بغيت نهز بحال الكوخاف شد لي قبلنا تا هو خاف لا يطيح. عمي فين؟ باقي كاع ما جا. دبر راسها عمرينا كاس ساعتين نشربو كاس ساعتين درك يجي. وراه عقلي واتي خاصو يلقى عامر هذا يفرح والو. اشنو كيهضر فيه؟ وراه كيقول جادو قرا هو جادو. هو جادو يقول جادو. وي جادو. اياد هذاك تجادو تا هو جاد. ديري في دارك وقضي حاجة. تبرك غادي غادي لا. اختي راه بازا الدراري الصغار راه صعاب شوية. ودي الله يعطينا الصبر. دابا يكبروا. انا بعدا ما بقى عندي صبر للدراري الصغار نكتب عليكم. راه كيقول لك الله يسمح لنا من الوالدين. والله راه باز. ها بنادم راه دوز حقه واش غيدير؟ والله يغلبنا عليه. حنا ثاني العدة. ما صبر ما داير والو واش غيدير؟ هذا كلشي كفاف. هما جايبين ليهم هاد بيهم واش غيديروا ليا هاد بيهم ولاش عليا تاهو. ياكلوا نص ويلوحوا نص. الا كان شي طاطا مسلوقة وخيز مسلوق. الا كان شي طرف تاع الخبز رفسي لهم في كاس ساعتين. هاد بيهم واش راه خربيه. هاي. ياكلوا النص يروحوا النص. ها انت راه ما بغاش يجي. سيدي خليه هذاك بيمور عا كنسكتون بيا امي راه ماشي كنعطيهم خبز واتي والله الا كياكلوا خبز واتي وبطاطا. بنادم راه كبر بالخبز واتي كيرفسوا لي ويعطوه. راه بكري هذاك الشيء اللي كاين. انا الخبز واتي وبكري ثاني كان زيت العود وكان رخيص وكان شدوا البابا تاع الخبز ورفسوها في زيت العود ونعطوهم. مالو كنجيبوا لهم بيمون ونجيبوا لهم دارون ونجيب لهم، انا ما كانش داك الشيء. هنا لا كاين شي حسوه ولا كاين شي، والله الحسوه لا ما يشربوها لك كاع هما راه بهم كيضرهم الجوع. ولكن الخبز واتي اللي رفستيني معاتي راه كياكلوا. الخبز واتي راه زوين احسن من هذا التخربيق هذا. اللهم طاف تاع الخبز هو واتي طاطا وطرا وزهرة كاع ولاو ياك. مال الشرط علينا حنا بيمو ياك. كنبغي نشكركم الخوت على ال like ديالكم وعلى الكومونتيرات ديالكم، الله يحفظكم الله ينصركم، كتفرحونا بزاف بالكومونتيرات. ويلي وليدات وبنيات الله يخليهم لينا، يخليهم صحيحتهم ويطول لهم عمرهم. ديروا لنا وليداتي وبنياتي، ديروا لنا ال j'aime، الله يطول عمركم والله يخلي لكم صحيحتكم ويخلي لي عزيز عليكم. ايوا داكشي اللي كان راه حنا كنشاركوه معاكم، ولا كثير ولا قليل، داكشي اللي قسم الله اللي درنا راه حنا نشاركوه. وداكشي اللي كاين بلا زواق بلا نفاق ولا حتى حاجة، كاين والو. ايوا اش غنديرو راه كلشي زوين. وقال لك الناس كتعجبونا البساطة ديالكم، والله يخليهم لينا ويخلي لهم كاع الكومونتيرات راه كلهم كنقراهم، راه ما كنقراهمش ما كنكونش مسالي ما كنقراهمش. ما كتقولش ليا انا ما عارفه والو، راه حتى كافر بالله والله ما كتقولش راه بصح ماشي كنقراهم يا امي. راه كاين الكومونتيرات بزاف ولكن كلهم زوينين كلهم يفرحوا. وعارفهم عاد انا راه ما عارفه والو، خاص اللي قال شي حاجة ولا لي كلشي قولوا لي باش راه ما كنساليش باش غنقولوا لك راه داكشي علاش. الله يخلي لهم صحيحتهم والله يطول عمرهم وواقفين معنا، الله غيوقف معاهم ويوقف مع الجميع خارج الوطن وداخل الوطن. راه وليداتنا وبنياتنا راه بحال بحال. عطية اش بغا فاطمة راه ولا طيح هذاك البيمه وداد.